من فتره كده مراتي شافت معايا بنتين في العربيه، ومش عاوز اقول لكم ايه اللي حصل. البيت بقى حريق، سابت البيت وراحت عند اهلها وقالت لي هفضحك يا نسوان، وما كنتش عارف اعمل ايه الصراحه. قلت مفيش الا واحد بس هو اللي بلجأ له في المواقف اللي زي دي، اخويا عماد. رحت له حكيت له القصه، لقيته بيرد عليا بكل برود وبيقول لي ودي حاجه صعبه يعني، ده حلها بسيط جدا. قلت له ازاي؟ قال لي بص انت تسيبها يومين عند اهلها وتروح النهارده لمروان صاحبك، خليه يوديك للراجل بتاع اوبر، ونزل الابلكيشن واعمل لنفسك مشاوير، وهطلبك لو محدش طلبك توديني مشوار، وبعد 3 4 ايام ابعت لها رساله وقول لها انا بعمل المستحيل عشان حياتنا تستمر، وانت ظلماني على فكره، واسكت شويه. فضولها هيخليها تستنى اعتراف، ودماغها هتودي وتجيب، وتقريبا هتعمل لك علامه استفهام. تقوم قايل لها انا كنت مخبي عليكي، بس بما انك ظلماني ان الاوان ان اعترف لك ان انا مريت بمشكله في الشغل، وهيتخصم مني ربع المرتب لمده سنه، وعشان ما تحسيش بالفرق المادي ده قررت اشتغل بعربيتي اوبر عشان اوفر مصاريف والطلبات بتاعتي وما تحسيش بالفرق وتفضلي مرتاح. والبنات اللي شفتيهم دول كانوا زباين. رحت عامل زي ما عماد قال لي بالظبط، بعدها لقيتها اعتذرت لي ورجعت البيت. المهم اللي عايز رقم عماد يكتب لنا في الكومنتات.